واش الدراري راني رجعت لكم فيديو جديد. المهم الدراري في الفيديو اليوم الدراري نعاود نشرح لكم طريقة الشحن اتصالات المغرب. الدراري كنت درت لكم فيديو الدراري وبزاف الدراري ما عرفوشي، نعاود لكم الشرح اتصالات الدراري. المهم الدراري قبل ما نبداو الشرح، ما مشتركش في القناة الدراري دير معاه اشتراك، ما يخسر والو، فعل جرس الدراري. يلا الدراري نبداو مع الشرح. اول حاجة الدراري غادي ديروها هي غادي تجيبو تعبئة اتصالات شحال ما بغيتي انت تشوبي، وغتدخل تعبئة تدخلها بنجمة 9. اذا دخلتيها شي نجمة اخرى الدراري من غير نجمة 9 ما غيشوبيولكمش، ضروري نجمة 9 الدراري. المهم بعد ما تدخل التعبئة الدراري، من بعد الدراري كتدخلوا للموقع ال shop ديال كارينا اللي معروف الدراري، هو هذا Shop Game. المهم الدراري كما قلت لكم التعبئة ضروري خصكم تدخلوها نجمة 9 الدراري. المهم كتنزلوا لتحت شوية الدراري، هنا كتختار شحال تشوبي، 100 دياموندا، 200 دياموندا، 2000 دي شحال ما بغيتي. مثلا تختار 100 دياموندا. هنا الدراري كما كتشوف في الطرق ال shop اللي باغي تشوبي بيهم انت، هنا نختارو اتصالات المغرب الدراري، ومن بعد نتكيو على الشراء. الان هنا الدراري غديرو ال ID ديالكم، من بعد الدراري هنا غديرو ال ID ديالكم، ديرو ال ID بعد عاد تسجيل الدخول. كما كتشوفوا طلعوا لكم الحساب ديالكم، كما كتشوفوا هذا هو الحساب ديالي فرانكي. بعد الدراري كتعملوا متابعة الى شاشة الدفع. كطلع لكم على هاد الواجهة ديال الدراري، هنا كديروا ال numéro ديالكم الدراري. المهم انا ما عنديش شي اتصال ديال الدراري. من بعد كديروا النمرة ديالكم، كتكيو هنايا الدراري، من بعد كيصاردوا لكم واحد الكود، ديك الكود كتعدلوا ديك الكود الدراري، من بعد كتكيو على OK صافي. تما الدراري كيوصل لكم الجواهر ديالكم. كدوز 5 دقائق واقيلا مكمولاش الدراري، كتدخل ال compte ديالك كتجبر الجواهر ديالك وصلت. المهم Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy. نتمنى ديروا شي like، شي commentaire زويون، وما تنساوش اشتراك الدراري ما مشتركش في القناة.